خلينا نشوف. ظهري بس هي جابت ها؟ لا عشان يحس ان هو في تحت شويه. انا بطيء وهات الميه الميه حواليه. مساء الخير مشاهدي ومتابعي جريدة موقع أهل مصر في كل مكان، مع حضراتكم من محافظة الشرقية وتحديدا من قرية العقل التابعة لمركز ديار بنجم. أهل القرية هنا بيعانوا من مشكلة الصرف الصحي بقالهم 5 سنين وهم ما عندهمش صرف صحي. يمكن من حوالي 3-4 سنوات بدأوا ان هم بالجهود الذاتية يشتروا قطعة أرض وإقامة محطة عليها، ولكن عمل المحطة حتى الآن لم يتم تشغيلها حتى الآن. أهل القرية منذ هذه السنوات وهم بيعانوا، يمكن المشكلة تفاقمت أكتر باختلاط مياه الشرب بمياه الصرف الصحي. احنا دلوقتي معانا أهل القرية هيحكوا لنا أكتر عن المشكلة اللي عندهم. أهلا بحضرتك معانا على جريدة موقع أهل مصر. اسم حضرتك إيه؟ خالد جمال سمر. قول لنا كده ايه المشكله اللي بتعانوا منها وكانت بدايتها امتى؟ الصحي والميه وكل حاجه تعبانين فيها كلنا. بنعاني من نعمه الصرف الصحي. بقالكوا قد ايه؟ بقالنا 5-6 سنين بنعاني من الصرف الصحي، والشبكه خلصانه والمحطه موجوده وكل حاجه خلصانه. حضرتك كنت بتقول ان المحطه عملتوها بالجهود الذاتيه. بالجهود الذاتيه، شارين الارض بالجهود الذاتيه. بس ما فيش حد بيخلص لنا حاجه. حد بيخلص لنا شغل. ايه الوسائل اللي انتوا عملتوها علشان تقدروا ان انتوا تعملوا المحطه دي، وليه ولحد دلوقتي ما اشتغلتش؟ انا عايز اعرف كل التفاصيل. الارض بالجهود الذاتيه من عندنا واتبرعنا بقى للبلد. وجم فحروا وعملوا الشبكه بتاعته وخلصوا واشتروا المحطه. بس ولحد دلوقتي ما خلصتش المجال. والميه الصحه اللي احنا بنشرب منها متلوثه نفس النظام. تمام. التلوث بتاع الميه ده جاي عندكم بقاله قد ايه؟ اختلطت الميه الشرب بالصرف الصحي؟ بقالها بتاع سنه دلوقتي. بقالها سنه. بقالكم سنه وانتوا بتمشوا بالجراكن دي وتشيلوها وتمشوا بقى مسافات عشان 3-4 كيلو عاملين لي ميه. والله 3-4 كيلو مش عارفين نشرب اصلا. بتشيلوها على راسكم؟ بتشيلوها على راسنا عشان تملوها. عشان نشرب. انا هنموت هتفعلنا تموت يعني. لازم نجيب لي ميه. الميه بقت خلاص الميه بتيجي زي الميه دي بالظبط. الميه في حنفيه زي الميه دي. يعني انا شباب وفي فشل بتطلع فيها روائح كريهه في الميه. فيها كل حاجه تلاقيها كل حضرتك الميه بتدي من الحنفيه زي دي. يعني لما تفتحي ميه الحنفيه تلاقيها فيها رواسب وفيها ريحه. ايوه الرئيس اتكسر عندي انا قدام بيتي في الشارع التاني. تجربه شخصيه. فتحنا عليه تجربه شخصيه حاله حيه يعني. حضرتك كانت ميه الخزان احنا جبنا كساحه زي دي، نزحت الميه عشان نلغي المحبس نغيره. خط ميه الشرب الرئيسي. تمام. لقيتي ايه؟ ميه الخزان ميه الحنفيه وميه الميه جاري. عملت ايه بقى بعد كده؟ بتملي من المحطه. جبنا تعمل ايه؟ دي الجراكن كل يوم بتملوا بالجراكن دي؟ طيب اتفضل. المجاري اشتغلوا فيها من سنة 2018. تمام. يعني حضرتك من 2018 ل 2025 7 سنين. ايه اللي تم فيها؟ يعني قول لي ايه اللي تم فيها حتى الآن؟ حضرتك احنا اشترينا الأرضية ب1,700,000 من سنة 2016. تمام. بالجهود الذاتية. الدولة عملت لنا الشوارع الرئيسية وركبت المواسير والغرف وغطت. ومن ذلك الوقت من ساعتها ما حصلش اي حاجه في المجاري. زي ما بدانا زي ما انتهينا. عاملين المحطه دورين 2، دور نزل تحت الارض ودور فوق الارض وموجوده، وفاضل خط الطرد الخارجي فقط.
يعني خط الطرد الخارجي والمعدات بتاعه الايه المحطه، هم دول اللي ناقصين. يعني نسبه التنفيذ فيها حتى الان مثلا حوالي كام في 80% 85%. يعني على حاجات بسيطه. السيد رئيس الجمهوريه قال ان المشاريع اللي هي 70% فاكتر المفروض يبداوا في تنفيذها. ولحد دلوقتي احنا العقد وطرابيس وفرغان في خطه واحده من سنه 2018 لحد دلوقتي. قالوا لنا في شهر 3، الهيئه قالت لنا في شهر 3، ورجعت قالت لنا في شهر 6، ورجعوا قالوا في شهر 9، ورجعوا تاني قالوا في شهر 11. طبعا ده البنيه التحتيه اللي في الشوارع اتهلكت، الناس بتصرف عليها، ميه المطر بتنزل فيها، ميه لا مؤاخذه الزريبه بيصرفوا على الغرف. فاصبحت الغرف دلوقتي والمواسير مكتومه ومتهالكه. دي ناحيه، الناحيه الثانيه ان العبء والثقه بالمسؤوليه ان انا ادفع 1000 جنيه في الشهر، انزح ب 1000 جنيه في الشهر. يعني انا انزح ب 1000 جنيه في الشهر، ده مكلف. الجدران بتاع البيت باظت، البيوت باظت، البيوت باظت خالص، قسما بالله البيوت باظت خالص. حضرتك شفت البيت بتعمل ازاي؟ نص الجدران بايظه. تيجي مثلا والله كل بلد ولا ميه ولا مجاري، مش عارفه كده. مع ان المجاري هي حاجه الجدران البيوت يمكن انتوا وريتوني الجدران واصله حوالي متر وربع واكتر كمان، للجدران. اكتر كمان. البيوت مش عارفه الجدران ايه دي اصلا. يعني كده البيوت هتيجي علينا، يعني منطقه ريفيه تسيبوها لما مثلا تتهلك. وغير كده كمان في الشتاء غير اي حد ما عادش عارف لا يبني دور ولا اتنين ولا اوضتين ينام فيهم ولا الناس عادة بتخاف. بتقولي الريحه بتوصل لكم من جوه البيت؟ خزانات جوه البيوت بتطفح جوه البيوت. وفي يعني الميه ممكن بتاعه الصرف تلاقيها جوه البيت، جوه البيت عندكم. ايوه. وبعدين دي منطقه ريفيه، يعني بلد ريفيه، كل يومين اتنين ننزح ب 100 وب 120. غير كده يا حضرتك شايفه المنظر، يجي مثلا واحده زي حالتي عندها مناسبه تلاقي الناس تخش وهي متأذيه، فرح شبكه. بتتكلفي كام في الشهر مثلا عشان تنزحي؟ 1000 ونص لو عيله تدخل في 1000 ونص، لان في ناس بينزحوا كل يوم بيوم. دورين الدور ب 120، يعني ال3 ايام ولا ال4 ايام ب 240. يعني ممكن في الشهر البيت يتنزل ب 100 1500. يعدوا. ايوه مفيش اي دخل. يعدوا. الناس حرام، الناس هتعمل ايه؟ يعني واحد صاحب اسره هيعمل ايه؟ هينزح ولا هياكل عياله؟ ولا البيت يجي عليه. وغير كده كمان في الشتاء قسما بالله، يعني شوف حضرتك الشارع دي كله كده الميه بتدخل لنا البيوت. فظيع فعلا في الشتاء. يعني في الشتاء كمان من هنا ومن هنا ومن هنا. احنا في الشتاء اللي فات ده كنا بيغرق خالص، احنا قلنا خلاص العقله دي عباره ان هي تستهدى من تحت راس الميه. يعني الميه الصرف دي بتخش تحت البيوت، بتدخل تحت البيوت، ميه بتدخل تحت البيوت، الرشق بيوصل هو بالنوم وهو بالسنوات. يعني المشكله مش مشكله بس في الصرف، لا المشكله ان البيوت دي هيجي لها يوم هتجع. طب اخر مره توجهتوا للمسؤولين كان مين، وكان الرد عليكم ايه؟ والله احنا ما سيبناش حد من المسؤولين حتى اعضاء مجلس الشعب. كان امتى اخر مره؟ في شهر 3. في شهر 2 قالوا في شهر 3 الهيئه، قالوا في شهر 3 الهيئه رجعوا قالوا في شهر 6 تمام. برضه الهيئه رجعت قالت في شهر 9، رجعوا تاني على ما سمعنا قريب كده قالوا في شهر 11 بيخلصوا. يعني كل مره بترجعوا للمسؤولين بيدوكوا ميعاد ومش بينفذوا فيه. تمام. ولحد دلوقتي الحال بتاعنا زي ما حضرتك شايف. المجاري معكنين علينا عشتنا، المجاري والمصنع الاثنين معكنين علينا عشتنا. فاحنا بنناشد المسؤولين يشوفوا لنا اي حل. والامراض انتشرت، وطبعا الامراض دي الناموس والجدبان والحاجات دي كلها. تقصد ان الميه بتاعت المجاري المنتشره في الشارع جابت لكم الحشرات اللي هي الطائره؟ فشل كلوي دي كام حاله في المستشفى. معظم الشوارع هتلاقي فيها الكلام ده، يعني ده مش شارع احنا جايبين حضرتك تصوري فيه بس. انا وريت لحضرتك هناك، شفت اكتر من شارع فعلا، وفي خلف في الخلف هنا وفي قدام جوه البلد. يعني ميه زي ديت مره واثنين وثلاثه، وحتى حضرتك ممكن تشم ريحتها برضه ريحه كريهه، دي ميه مجاري وميه صرف. طب فاحنا بنناشد المسؤولين يعني يبصوا لنا بعين الرضا شويه والعطف ويلبوا لنا مطالبنا، لان احنا مواطنين في دوله تحت رئاسه الرئيس عبد الفتاح السيسي. فاحنا بنتمنى ان المسؤولين يعني نلاقي اذان صاغيه تسمع لنا، لان احنا بشر ومن حقنا نعيش حياه كريمه. الاطفال الصغيرين والاطفال والشيوخ والناس اللي بيجي لها امراض من علوم الله من جميع النواحي، من ناحيه المصنع وحده مخلفات، ومن ناحيه المجاري وميه الصرف اللي منتشره في الشوارع.
والمصاريف اللي بنصرفها كل احنا شهر. بنحبس الاطفال ما يطلعوش عشان ما يلعبوش في الشارع اللي فيه ميه وفيه مجاري. اوري حضرتك دلوقتي العيل طول النهار حابسينه، تعالى علشان الميه المجاري كل يوم ويوم عند الدكتور. سببت لكم مشكله او حاجه او امراض بسبب الاطفال كتير. وبعدين هي عشان احنا منطقه ريفيه او ريف ما ناخدش حقنا في الدوله ليه؟ احنا اي حاجه بنطلع انتخابات نروح مسؤول بيجي بنرحب بيه. طب ليه؟ طب قولوا لي ايه التاثير السلبي كمان يمكن اللي بتعانوه من نتيجه ان كسح الميه بتاعه المجاري دي؟ المصاريف مش هنحكي عن المصاريف. مثلا انا بتكلم عن حالاتي جزء عن المعيش. ماشي، انا اصرف مثلا 1000 1200 عن الكسح. مرتبه كله 3000 ولا 3000 يعني النهار لما يقبض 3000 جنيه 4000 جنيه هيكفوا لما يطلع منهم 1000 جنيه وعيال يروح للدكتور وعيله في المدارس. لما هي طالما الحاجه مدفونه تحت الارض لما يستعملوها لما تتهالك. المواسير دي متهالكه بقالها 10 سنين. 10 سنين المواسير متهالكه. الشهر ده السنه الجايه واحد يجي انتخابات يقول هعملها لكم، خلاص الانتخابات مشيت كده. خلاص مش شافوه غير اولادنا حاليا غير اولادنا. لو عايزه تصوري حضرتك احنا عايزين تصوري في الشتاء. لو عايزه تصوري تيجي في الشتاء شوف الجو شتاء شوف البلد على شوف البلد سهله. رفع تكلفه الناس الكل بيشوف. تقصد ان رفع تكلفه الكسح بتبقى اعلى في الشتاء؟ الناس بتنزح البيوت وترمي في الشارع فبتتراكم الميه تكون الميه. بتقولي ايه يا حبيبتي؟ بتقولي ايه؟ ضربة عندي في البيت بتاع بنتي ضربة عندي. ولسه البابور ماشي دلوقتي ينزح فيه. يعني ما بتكملش 4 ايام 5 ايام وبتضرب عندي في البيت. بتنزحي كل قد ايه؟ بنزح كل 3 ايام. 100 و120 هنعمل ايه يعني؟ وحضرتك يعني عايشه على المعاش بتاعه؟ لا هو كان لا فلاح. ما كان فلاح. طب عندك دخل مثلا من ما فيش دخل؟ فيش دخل. طب الاهالي هنا بيقولوا ان تكلفه الكسح النقله الواحده ب 120 وان هم اقل حاجه بينزحوها في الاسبوع مرتين 2 يعني 240 جنيه. وحضرتك بتقولك زوجك كان عامل متوفي ومش عندك اي دخل. طيب ده مش بيأثر عليكي ماديا؟ مش بيأثر على بتقولي ايه؟ بتشتغل عند الناس. بتشتغلي فين؟ في الاراضي. باليوميه يعني. يوميا. طب ده مش مؤثر عليكي ماديا؟ بيأثر. بيأثر عليك. دلوقتي ما فيش شغل في البتاع قاعدين. ما فيش شغل. هنجيب منين قاعدين؟ فعندك برضو مشكله الميه الشرب مختلطه بالصرف؟ في البيت اهو. ميه الشرب. ميه الشرب اختلفوا ببعض. ما حدش عارف بعضه. الميه قصدي مختلطه عندك في البيت؟ بتختلط. ايوه بتبقى الميه ريحتها وحشه. وصفرة الميه صفرة خالص كده وريحتها وحشه. تشرب. احنا بنروح نجيب ميه. طب بتستخدموا ميه الحنفيه دي في ايه؟ بنستعمل والله العظيم والله العظيم مصفره الهدوم. انا غسلت اليوم لقيتها صفرا الهدوم البيضاء للدرجات دي؟ هنعمل ايه يعني؟ بنروح نملى ميه من اخر الدنيا يعني بعيده. 2-3 كيلو عشان نملى ميه نشرب. طيب طلباتكم ايه؟ والله طلباتنا الميه والسلفجاري. الدولة تبص لنا نعز الناس. وتعمل حسابنا تعمل لنا صرف عشان تعب ومرض ومصاريف من ناحية تانية والأمراض مبهدلانا. المباني نفسها بتتأثر بمية الصرف. يعني المباني اللي موجودة النهارده ديت لو المجاري دخلت ممكن البيوت بتجع. ليه؟ لأن الصرف ده تحتها من 20-30 سنة. فاحنا بنناشد المسؤولين ان هم يبصوا لنا بعين الرضا شويه ويحاولوا يكملوا لنا المجاري لان احنا مخلصين 85% منها. وزي ما انا قلت لحضرتك الدوله سياستها ان اللي خلصان اكتر من 70% بتبدا تنفذه. طب فين احنا من هذا الكلام؟ يدونا رد قاطع. احنا هنبدا في المشروع يوم كذا او في شهر كذا، لكن قالوا لنا في 3 ثم في 6 ثم في 9 ثم في 11 مش عارفين نهايه للموضوع. فبنرجو من الساده المسؤولين ان هم يتابعونا لتنفيذ او لتكميل مشروع المجاري في البلد رأفة بينا ورحمة بينا بكبار السن وبالاطفال. نروح لبشرى النهارده الطفل لما بيتعب ويروح للدكتور بياخد ايه؟ بيكشف ب 150 ودي بعلاج ب 600-700 جنيه. فاحنا هننزح ولا هنروح لدكتور ولا هنعمل ايه بالظبط؟ فارجوكم ارحمونا وحاولوا تكملوا لنا المشروع بتاعنا. الله يرضى عليكم. عايزينكم تنقذونا يا جماعه. انقذونا لو سمحتوا انقذونا. احنا عيالنا ولادنا
يعني زي ما حضراتكم سمعتوا كده معانا مشاهدة ومتابعي جريدة موقع أهل مصر، بنتمنى ان صوت اهل قرية العقل التابعة لمركز مدينة ديار بنجم يوصل للمسؤولين. اهل القرية هنا بقالهم 5 سنين بيعانوا من عدم وجود صرف صحي، برغم ان هم حاولوا ان هم بالجهود الذاتية يعملوا محطة صرف صحي في البلد، وبالفعل تم إقامة أو عمل محطة الصرف الصحي واكتملت بحوالي 80%، إلا إن توقف المحطة على التشغيل، متوقفة عن التشغيل بقى لها قد ايه؟ النسبة اللي وصلتها دي بقى لها كام سنة؟ بقى لها 3 سنين. بقى لها 3 سنين وصلت ل 80%. لسه خط الطرد الخارجي وتكملة المحطة. وصلت لحد من 3 سنين تكملتها لحد 80%، ووقفت عند هذا الحد ولم تستكمل. مناشدة كبيرة جدا مرات عديدة من أهالي القرية هنا للمسؤولين، لكن كانت كلها وعود زائفة. كل فترة يوعدوهم بتوقيت معين، ولكن كانوا بيخلفوا في مواعيدهم أو في كلمتهم لأهالي البلد طبعا، وما كانتش بتتنفذ الوعود دي كلها. فأهل القرية هنا بيستغيثوا، لأن كمان المشكلة زادت أكتر باختلاط مياه الشرب بمياه الصرف الصحي، وبيضطروا إن هم يشيلوا جراكن ويمشوا بيها مسافات طويلة للمحطة اللي كمان أهل القرى عملوها هنا بالجهود الذاتية علشان إن هم يملوا منها مياه للشرب. شكرا لحضراتكم مشاهدي ومتابعي جريدة وموقع أهل مصر في كل مكان. بنتمنى صوت أهالي قرية العقل يوصل للمسؤولين ويتم حل المشكلة. شكرا لحضراتكم متابعينا في كل مكان.